النهارده من شركة فالكون بنقدم لكم مكنة عد النقود LG 920. المكنة بتعد عد mix. المكنة مزودة بست عملات مختلفة، تقدر تختار العملة اللي تناسبك في شغلك بكل سهولة. كشف التزوير فيها عالي، يقدر يكشف لك الفلوس المزورة ويكشف لك الفلوس القديمة بكل سهولة. فيها خاصية ال batch، خاصية تقسيم بواكي، دي ممكن تساعدك لو انت عايز تقسم مرتبات الموظفين عندك بكل سهولة، وتساعدك في تقسيم البواكي للعدد اللي انت عايزه بكل سهولة. فيها خاصية ال add، خاصية التجميع، ودي عشان تساعدك في حساباتك. المكنة مزودة بشاشة خارجية ومزودة بشاشة جانبية في المكنة، مزودة بخاصية ال print، ممكن توصلها على ال printer عندك وتطبع لك تقرير بالعملات والعدد اللي هي عدته. فيها خاصية ال manual وال automatic، تقدر تختار النظام اللي يناسبك في شغلك واللي يسهل عليك العد على المكنه. تظهر لك تقرير على عدد الفئات اللي هي عدتها. المكنه بتيجي من شركة فالكون معاها ضمان سنه. لطلباتكم واستفساراتكم تقدروا تبعتوا لنا على رسائل الصفحة.